أسعد الله أوقاتكم أعزائي مستمعي هيفي اف ام الأعزاء. معكم أنا ندى إبراهيم في حلقة جديدة من برنامجنا قراءة في كتاب. في حلقة هذا اليوم سنتناول كتاب بعنوان احتياجاته واحتياجاتها للكاتب والمؤلف ويلارد إف هارلي، الصادر عن دار النشر مكتبة جرير للطباعة والنشر. عدد صفحات هذا الكتاب 227 صفحة. أعزائي المستمعين، في هذه الحلقة سنتناول عددا من المحاور والتساؤلات الملحة والتي سنجيب عنها ونناقشها، ولكن بعد هذا الفاصل. من أهم النقاط والتساؤلات التي يشير إليها الكاتب في هذا الكتاب هي: إلى أي مدى زواجك محمي ضد العلاقات؟ ما هو الشيء الذي لا تستطيع المرأة أو الزوجة الاستغناء عنه؟ وما هو الشيء الذي لا يستطيع الزوج الاستغناء عنه؟ ماذا تريد المرأة في الزواج من الرجل؟ وماذا يريد الرجل في الزواج من المرأة؟ ما هي أهم الاحتياجات العاطفية لكل من الرجل والمرأة؟ أعزائي المستمعين، سنجيب على هذه التساؤلات ونناقشها، ولكن بعد هذا الفاصل. بداية يقول الكاتب: يحدث النزاع الزوجي بإحدى طريقتين، إما أن يفشل الزوج أو الزوجة في جعل الطرف الآخر سعيدا، أو يتسبب الزوج أو الزوجة في جعل الطرف الآخر تعيسا. في الحالة الأولى يصاب الزوج أو الزوجة بالإحباط لأن الطرف الآخر لا يلبي احتياجاته، وفي الحالة الثانية يعتمد الزوج أو الزوجة إيذاء الطرف الآخر، وأنا أسمي الحالة الأولى فشل في الرعاية، وأسمي الحالة الثانية فشل في الحماية. هذا الكتاب يتعامل مع الحالة الأولى، الفشل في الرعاية والفشل في تلبية أهم الاحتياجات العاطفية للزوجين، حيث يسهم الجهل بدرجة كبيرة في هذا الفشل، لأن الأزواج والزوجات يجدون صعوبة كبيرة في فهم وتقدير احتياجات الطرف الآخر. يميل الرجال إلى محاولة تلبية الاحتياجات التي يقدرونها، ويتصورون أن النساء يحتاجن إليها، وتفعل النساء نفس الشيء. والمشكلة هي أن احتياجات كل من الرجل والمرأة تكون في الغالب مختلفة للغاية، وبالتالي يهدرن مجهودهم في محاولة تلبية الاحتياجات الخطأ. حيث يقول الكاتب أن الزواج الناجح يتطلب مهارة الرعاية للشخص الذي وعدت باحترامه وتقديره طوال الحياة، ولكن النوايا الجيدة وحدها لا تكفي، ولذلك تم تأليف هذا الكتاب لتعليمك كيف تهتم وترعى شريك حياتك. وبمجرد أن تتعلم الدروس الواردة فيها، فإن شريك حياتك سيجدك شخصا لا يقاوم، وهي حالة ضرورية لزواج سعيد وناجح. في نقطة أخرى يشير الكاتب إلى أن احتياجاته تختلف عن احتياجاتها، فيقول: في الغالب يكون فشل الرجال والنساء في تلبية الاحتياجات المهمة للطرف الآخر نتيجة لجهلهم بهذه الاحتياجات، وليس بسبب الأنانية أو عدم الرغبة في مراعاتها. وإشباع هذه الاحتياجات لا يعني أن تضطر إلى مغالبة نفسك وفعل شيء لا تحبه، وإنما يعني تجهيز نفسك لتلبية احتياجات قد لا تراها أنت مهمة. وعندما تتعلم أن تفهم شريكة حياتك أنها شخص مختلف تماما عنك، فإنك ستصبح خبيرا في تلبية كافة احتياجاتها العاطفية. ولكي يحمي الزوجان زواجهما من هذا، فإننا يجب ألا نخفي رؤوسنا في الرمال. والرجل أو المرأة التي تعتقد أن شريك حياتها مختلف وأنه لا يمكن أن ينخرط في مثل هذه العلاقات رغم تركه بدون إشباع حاجاته، قد تتلقى صدمة مروعة ذات يوم. وبدلا من هذا، علينا أن ننصت ونتفهم العلامات التحذيرية التي تنبه لاحتمال حدوث مثل هذه العلاقات، والكيفية التي يمكن أن تبدأ بها، ونقوم بتقوية مناطق الضعف في الزواج لمواجهة مثل هذه العلاقات ومقاومتها. ويقول الكاتب أيضا أن بنج الحب
لا يغلق أبوابه أبدا. فيقول الزواج علاقة معقدة، وربما هي أكثر العلاقات الإنسانية تعقيدا على الإطلاق. ولسوء الحظ معظم الناس لا يدركون ما هم مقبلون عليه عندما يتخذون القرار بالزواج. فنحن نعتقد أن الزواج الجيد يعتمد على خليط غامض من الأشخاص المناسبين، أو إذا ساء حال الزواج نقول إن الشخصين غير مناسبين لبعضهما البعض. ورغم أن اختلاف الطباع بين الزوجين يمكن أن يسبب المشاكل في الزواج، فإن المشاكل الأكبر وربما الانفصال تحدث عندما يفتقر أحد الزوجين أو كلاهما للمهارات أو الإدراك اللازم لإشباع حاجات الطرف الآخر. وكون الشخص مناسبا أو غير مناسب لشريك حياته لا يعتمد على نسبة توافق غامضة، يمثل ما يعتمد على رغبته وقدرته على الوفاء باحتياجات شريك حياته. في نقطة أخرى يقول الكاتب إن الحب هو إسمنت العلاقة، حيث يقول بالنسبة لمعظم النساء الحب يرمز إلى الأمان والحماية والراحة والقبول، وهي أشياء مهمة للغاية بالنسبة لهن. وعندما يظهر الزوج الحب لزوجته فإنه يرسل لها الرسائل التالية: أنا سأهتم بك وأحميك، وأنت مهمة بالنسبة لي، وأنا لا أريد أن يحدث لك أي مكروه. أنا مهتم بالمشاكل التي تواجهينها وأنا معك. أعتقد أنك تقومين بعمل رائع وأنا فخور بك. والعناق يمكن أن يقول أيا أو كلا من تلك الرسائل السابقة. يجب على الرجال أن يفهموا مدى الحاجة القوية للنساء لهذه التوكيدات والمشاعر. بالنسبة للمرأة العادية فإنها لا تكتفي بهذه المشاعر والرسائل، حيث يقول الكاتب: والعناق هو أيضا طريقة بسيطة وسهلة للإيداع في بنك الحب الخاص بالزوجة، حيث أن معظم النساء تحب العناق والاحتضان، فهن يحتضن بعضهن البعض ويحتضن الأطفال، وبعضهن يحتضن الحيوانات ويحتضن حتى تلك العلب المحشوة. أنا لا أقول أنهن يرمين أنفسهن بين ذراعي أي إنسان، فمن الممكن أن يمنعن أنفسهن عن هذه الأحضان إذا ظنن أنها يمكن أن يساء تفسيرها، ولكن خلاف ذلك وعبر مختلف البلدان والثقافات تحب النساء العناق والاحتضان. ومن الواضح أن الرجل يستطيع أن يظهر حبه بطرق أخرى يمكن أن تكون مهمة بنفس القدر للنساء. فبطاقة المعايدة أو الملحوظة البسيطة التي تعبر عن الحب والاهتمام يمكن أن توصل نفس المشاعر ببساطة وبفعالية. والدعوة على العشاء أيضا تعطي إشارة بالحب. إنها طريقة لأن تقول لزوجتك: ليس من الضروري أن تفعلي ما تفعلينه لأجلي في العادة، فأنا الليلة سأكافئك. أنت إنسانة مهمة بالنسبة لي، وأنا أريد أن أبين لك مقدار حبي واهتمامي بك. ومن جهة نظر المرأة الحب هو الإسمنت الذي يمسك بعلاقتها مع الرجل، وبدونه ربما تشعر المرأة بأنها معزولة عن زوجها، ومع وجوده تشعر بأنها مرتبطة به بإحكام، بينما يستمر هو في إيداعاته في بنك حبها. بزاوية أخرى يشير الكاتب إلى أن الجنس يبدأ بالحب، فيقول: على مر السنين لم أرى شيئا يمكن أن يدمر الزواج مثل إقامة أحد الزوجين علاقة غير مشروعة. ومن المثير للحزن أن معظم العلاقات غير المشروعة تبدأ بسبب نقص الحب بالنسبة للزوجة أو نقص الجنس بالنسبة للرجل. إنها دائرة مفرغة سخيفة، فعندما لا تحصل الزوجة على ما يكفي من الحب تفقد اهتمامها بالجنس ولا تشبع حاجة الرجل إليه، وعندما لا يحصل الرجل على ما يكفي من الجنس فإن آخر شيء يفكر فيه هو أن يكون عاطفيا ويظهر لها حبه. والحل لهذه الدائرة المأساوية هو أن يتطوع أحد الطرفين لكسرها. ولكن من الممكن أن يتم الأمر بالعكس أيضا، بأن يبدأ الزوج بإشباع حاجة زوجته للحب أولا، فالحب هو البيئة التي يعيش فيها الزواج، بينما الجنس هو مجرد حدث.
فالحب أسلوب حياة، وهو المظلة التي تغطي الزواج وتحميه. إنه تعبير مباشر ومقنع يعطي حدث الجنس سياقا مناسبا، ومعظم النساء يحتاجن إلى الحب قبل الجنس لأنه يعني لهن الكثير. في محور آخر وفي زاوية أخرى يقول الكاتب ويستفسر: لماذا يشعر الرجال أنهم تعرضوا للخديعة؟ عندما يختار رجل امرأة ليتزوجها فإنه يعدها بشكل صريح أو بشكل ضمني بأن يكون مخلصا لها، وهو يتعهد بهذا لأنه يثق بأن زوجته ستكون مهتمة به جنسيا كما هو مهتم بها، وأنها ستكون متاحة له في أي وقت يحتاج إلى ممارسة الحب معها، وأنها ستلبي كل حاجاته تماما مثلما تثق هي في التزامه بالوفاء بحاجاتها العاطفية. ولسوء الحظ في معظم الزيجات يكتشف الرجل أن الثقة التي وضعها في زوجته كانت أكبر غلطة في حياته. الأمر يشبه من يوافق على ركوب القارب ثم يكتشف أنه لا يوجد به مجداف. إذا كانت معتقداته الدينية والأخلاقية قوية فإنه سيحاول أن يحسن الموقف قدر الإمكان، ولكن العديد من الرجال يجدون صعوبة في هذا. في زاوية أخرى يشير الكاتب إلى أن نعيم البيت هو حلم الرجل، فإذا لم يتم إشباع الحاجات العاطفية للإنسان فإنه يغرق في الأحلام والخيالات، والحاجة إلى الدعم الأسري ليست استثناء لذلك. فالرجال في الغالب يغرقون في أحلام وخيالات عن الحياة الأسرية الخالية من التوتر والضغوط. فالرجل يتخيل أنه في نهاية كل يوم يعود من العمل يجد زوجته على الباب تحييه بحب، ويجد أطفاله الذين يشعرون نظافة وأدبا يجرون عليه سعداء بعودته، وعندما يدخل إلى البيت يجده مرتبا ونظيفا، ويجد زوجته تشجعه على الاسترخاء قليلا لحين تحضير وجبة العشاء، والتي تعبق رائحتها الجميلة أجواء المنزل بالفعل. وعلى العشاء يدور حوار ممتع وخال من أي خلافات، وبعده تخرج الأسرة كلها لتتمشى قليلا في الحدائق المجاورة، وبعد التمشية تعود إلى البيت حيث يدخل الأطفال إلى غرفهم دون أي ضجيج، ثم يجلس الزوجان ليتحدثا قليلا ويشاهدا التلفزيون، ثم يدخلان إلى السرير. بعض الزوجات قد يضحكن عند قراءة الفقرات السابقة، ولكنني أؤكد لكم أنه إذا كان ما يحدث في بيتكم بعيدا عن الوصف السابق كثيرا فإن زواجكم قد يواجه مشاكل خطيرة. من المفترض أن هناك تغييرا جذريا في سلوكيات الرجل تجاه المشاركة في أعمال المنزل، فالرجال يدعون دوما أنهم على استعداد للمشاركة بقدر متساو في أعمال البيت، ولكن هذا التغيير لم يؤدي بالضرورة إلى تغيير الحاجات العاطفية للرجال. فالكثير من الرجال الذين يأتون للاستشارة لا يزالون يقولون على انفراد أنهم يحتاجون إلى الدعم الأسري أكثر من أي وقت مضى. كيف يتم تقسيم أعباء المنزل بشكل عادل؟ لأن الكثير من الزوجات صرن يعملن الآن مثل الرجال، فإن مسألة تقسيم مسؤوليات البيت صارت من المصادر الكبيرة للخلافات الزوجية. لقد أسهمت التغييرات في القيم الثقافية الغربية في هذه المشكلة بقدر هائل، لأن هناك ما يشبه الإجماع الآن على أن كلا الزوجين يجب أن يتشاركا في مسؤوليات وأعباء المنزل وبخاصة رعاية الأطفال، ولكن التغيير في السلوكيات لم يواكب التغيير في القيم. فهناك مجموعة من الخطوات وضعها الكاتب لكل من الزوج والزوجة لتقسيم أعمال المنزل أو لتقسيم أعباء المنزل بشكل عادل. الخطوة الأولى تقول: حدد المسؤوليات المنزلية، والخطوة الثانية تقول:
يقوم كل طرف باختيار المسؤوليات التي يشعر بأنه سيستمتع بأدائها أو يفضل أداءها عن غيرها. أما الخطوة الثالثة فتقول توزيع بقية المسؤوليات على الشخص الذي يريد إتمامها أكثر. والخطوة الرابعة تقول تلبية حاجة شريك حياتك إلى الدعم الأسري بتولي مسؤوليات تعلم أنها ستزيد رصيدك في بنك الحب لديه. هذا توجه في توزيع المسؤوليات المنزلية يضمن وجود الاهتمام والرعاية المشتركة بين الزوجين، خاصة إذا كان أحدهما يشعر بأن الآخر لا يهتم به بالقدر الكافي. وهذا الأسلوب في توزيع المهام سيمنع أحد الزوجين من محاولة الفوز على حساب الآخر، ومن محاولة إجبار الآخر على القيام بالأشياء التي لا يستمتع بها. إنه يسمح للزوجين بأن يمنحا بعضهما السعادة والإشباع، والأهم من ذلك الحب. وفي محور آخر وزاوية أخرى يقول الكاتب إن الرجل بحاجة إلى الإعجاب به من قبل زوجته، ويقول قبل أن تبدأ الزوجة في كيل المديح لزوجها لا يجب عليها أن تزيف المديح. إن قولها بعض كلمات المديح ببساطة لزوجها دون أن تشعر بها بالفعل يمكن أن يضر أكثر مما يفيد. فلكي يكون للمديح قيمة يجب أن يكون نابعا من مشاعر صادقة. على سبيل المثال عندما كانت جدتي تقول لي إنها تراني شخصا ذكيا فإنها كانت تؤمن بهذا فعلا، وعندما شعرت بالصدق في كلامها صدقته واقتنعت به. أنا الآن أستطيع أن أسمع العديد من الزوجات يقولن لأنفسهن حسنا يا دكتور هارلي، ولكن ماذا نفعل إذا كان الزوج مصدرا دائما للإزعاج؟ وماذا إذا كان يفشل في كل شيء بفعله؟ كيف يمكن أن تتعلم الزوجة أن تعجب بشخص مثل هذا؟ هذه الأسئلة مهمة وتتطلب إجابة رصينة. والخطوة الأولى في تعلم كيفية التعبير عن الإعجاب هي أن تتعلم المرأة كيف تشعر بالإعجاب فعلا، وعندما تنتهي من هذا يمكنها أن تتعلم كيف تعبر عنه بصدق. الخطوة الأولى في ذلك هي تحديد السمات التي تزيد الإعجاب أو تدمره. أما الخطوة الثانية فهي إجراء المبادلة. والخطوة الثالثة تقول لا يمكنك تغيير السمات ولكن يمكنك تغيير العادات. أما الخطوة الرابعة فتقول تعلمي العادات الجيدة، حيث أن معظم المتخصصين في علم النفس السلوكي يستخدمون أسلوبا مباشرا وبسيطا لمساعدة الناس في اكتساب العادات الجديدة. في ختام هذا الكتاب يقول الكاتب سيصبح زواجكما أقوى من أي وقت مضى عندما تتعلمان في النهاية تلبية أهم الاحتياجات العاطفية لبعضكما البعض، فإن حبكما وزواجكما سيصبح أقوى من أي وقت مضى. فالزوجة التي تعرف أن زوجها في اشتراك في علاقة مع أخرى تتلقى ضربة قاسمة لتقديرها لذاتها، ويبدأ صراع دائم يضع كل الزوجين في دوامة عاطفية، ولكن بمجرد أن تمر أسوأ مرحلة فإنهما سيكتشفان أنهما يحبان بعضهما أكثر من أي وقت مضى. في الحقيقة يخبرني العديد من الأزواج والزوجات أنهم قد تمكنوا من بناء علاقة حب أفضل مما كان عليه قبل أن تصدمهما مسألة العلاقة، وهذه تدفعهما إلى اتخاذ إجراءات بناءة لتصحيح زواجهما. فالعلاقة توفر الصدمة التي تجبر الزوجين على تلبية الاحتياجات الأساسية لبعضهما البعض، وبمجرد أن تبدأ عملية تلبية الاحتياجات يصبح الزواج كما كان مفترضا أن يكون عليه من البداية. أعزائي مستمعي هيبي FM الأعزاء، وصلنا إلى ختام حلقتنا لهذا الأسبوع من برنامج قراءة في الكتاب، على أمل اللقاء بكم في حلقة جديدة.